شو اخباركم؟ اتمنى بخير. رجعنا لكم بالحلقة التاسعة من سيرفر عراق كرافت. طبعا شباب، سويت المخزن خلف الكواليس، هسه راح اشوف لكم. قبل لا نبلش بالمقطع، لايك واشتراك، تفعيل الجرس، الاشعارات، حتى يوصلكم كل شيء جديد. هاي الحلقة التاسعة من سيرفر عراق كرافت. شوفوا المخزن، 1 2 go. شباب، هذا المخزن، باعوا، حطيت افران هنا، افران. عندك الافران على واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، ثلاث سريعات. عندك هنا الصناديق وفرن همين، وهنا الصناديق ايضا. يعني سويت مخزن خلف الكواليس، قلت بس اصور مقطع، اصور الحلقة التاسعة، اشوفكم اياه. طبعا اكو skeleton هنا طور، واثنين اثنين شباب. توت توت توت، موت موت موت. شباب هذول، I'm dead، I'm dead، I'm dead. شلاق يا اخي. هدي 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 هدي. لا لا لا، بشرفكم شباب، هنا اول ما تنزل بدون درجة اخرك، لا، بالمي، والنوب عندك درج تصعد بيه، easy man. شباب، راح اشوفكم المكانات بس. هنا مكانات البلوكات، هذا المكان مال ادوات، هذا الاكل، هذا فرن طبعا بالنص، هنا الاشياء المزرعية، هنا الموارد، وهنا الخشب. okay شباب، full armor iron عندنا و shield. okay شباب، خلينا ناخذ اكل، ناخذ اكل. okay، اتذكر شوية اكل فرن شوية وما اخذت. اتذكر بهذا، yep، هذا، لا، فوق. وين الفرن؟ شويت بيوني شباب، والله شويت بفرن لكن راح، ما ادري ماخذه، ما ادري. يلا عوف، هناك اللحم زومبي، شو تسوي؟ okay شباب، هاي الحلقة التاسعة طبعا، بس اشوفكم المخزن. الحلقة العاشرة راح نسوي لنا حظيرة خرفان او ابقار، يعني حضارة، حظيرة. راح نسوي الحلقة الجاية حظيرة حظيرة بس. yep، الحلقات الجاية راح نسوي مزرعة همين. الحلقة الجاية لو حظيرة لو مزرعة، ما ادري. okay، راح ننهي المقطع شباب. هذا الشكل طبعا انا سويته هسه دي. okay شباب، طبعا وصلنا لنهاية الحلقة. طبعا هاي الحلقة التاسعة، الحلقة العاشرة اعتقد لو حظيرة لو مزرعة. وهذا المخزن حلو بعد، انا سويته خلف الكواليس وش اسمه. okay شباب، وصلنا لنهاية الحلقة. اذا عجبتكم حطوا لنا لايك، اشتراك، تفعيل الجرس، الاشعارات، حتى يوصلكم كل شيء جديد. وتظهر الحلقة الجاية الحظيرة او المزرعة، ومع السلامة. سميتك اخو اخو على عناد العدو العدو، تجوتي والنعيم والنعم. كفو منك كفو.